أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جزاء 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 من ربك من ربك من ربك عطاء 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 حسابا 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 جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات رب السماوات رب السماوات والأرض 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 وما بينهما الرحمن وما بينهما الرحمن وما بينهما الرحمن لا يملكون لا يملكون لا يملكون منه خطابا منه خطابا منه خطابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم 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 يقوم الروح يقوم الروح يقوم الروح والملائكة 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 صفا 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 لا يتكلمون لا يتكلمون لا يتكلمون إلا من إلا من إلا من أذن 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 له الرحمن له الرحمن له الرحمن وقال صوابا وقال صوابا وقال صوابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا
لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. صدق الله العظيم.